بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا دايد اشرح لكم الاورتيك ستينوسيس والريجارجيتيشن وهذني مال الفالفولار ديزيز، بس حسيت انه لازم نشرح اول شيء الهارت ساوندز والمرمر على مود نفهم من يكون من نوصل يم فد هارت ساوند او فد مرمر احنا نكون فاهمين ليش هذا الشيء. مبدئيا احنا ايش عندنا نورمالي احنا راح نسمع تو ساوند اللي هو S1 S2 لب اوكي. مرات تطلع لنا ساوندات ثانية هنا بصورة abnormal أو مرات physiologically يعني not pathologically، بس تطلع لنا هذا الصورة مو هذا الصوت، يعني هذا الساوند مو أساسي اللي هو S3 S4. مرات نسمع مرمر. المرمر هو الصوت نتيجة دا يصير عندنا turbulence أو يعني شلون الدم دي يطلع بمكان ما المفروض يطلع منه. اوكي تمام. هسه احنا من مبدئيا عندنا S1 S2 اوكي. بالاس1 باعوا حتى تحفظوه، يعني حتى لا تنسوا S1 يعني أول حرف S فسيستوليك. أوكي إذا S1 سيستوليك S2 دايستول. زين شنو هي الS1؟ مبدئيا أكو نقطة شو تقول إنه واحد اللي يفتح الباب، الكريم اللي يفتح بابه ما يحشي. أوكي هاي أكو سمعتها بالعملي. معناها شنو؟ معناها الفالفات من تنفتح ما تطلع صوت، الفالفات من تنسد راح تطلع لنا ساوند. اوكي فهسه نجي هاي الفالف من ينسد راح يعطينا ساوند 1. يا فالف الاس 1 بالسيستوليك اللي هي شنو؟ اللي هي المايترال والترايكاسب. اذا المايترال والترايكاسب من راح ينسدن راح يعطونا شنو؟ راح يعطونا الاس 1. اذا عندي صورة اوكي مبدئيا هي شنو يعني الدم راح يجينا من pulmonary vein، راح يجينا الليفت اتريوم. صار عندنا دايستول. اوكي من صار عندنا دايستول المايترال والفالف ترايكاس بنفتحن. احنا عندنا قاعدة من ينفتح اذا هسه احنا عندنا هاي مو هنا الليفت وهنا الرايت. هنا الليفت سايد عندنا شنو؟ عندنا تو كاسب، عندنا الاورتيك فالف وعندنا المايترال فالف. اذا انفتح واحد ينسد واحد، هذا نورمالي. اوكي فهسه نيجي بالدايستول. شنو بالدايستول؟ لازم شي يصير؟ لازم الليفت فينتريكل ينملي دم. اوكي فمعناها شنو؟ معناها المايترال فالف راح ينفتح، بالمقابل الايورتيك فالف راح ينسد. اوكي فهنا انفتح، هنا مليان دم. اوكي صار عندنا سيستول هاي العضلة اتقلصت على مود تدفع لنا الدم لكافة انحاء الجسم. فمن صار عندنا سيستول ويندفع الدم للايورتا وباقي اجزاء الجسم لازم الايورتيك فالف مفتوح. اذا يا فالف لازم مسدود المايترال فالف. اذا نستنتج بالسيستول يا فالف لازم ينسد. بالسيستول من يصير عندنا كونتراكشن هنا المايترال فالف او الترايكاس فالف. اوكي بالدايستول لازم يا فالف ينسد، لازم الدم يعبر منه، اذا الايورتيك فالف راح ينسد. وصلت؟ اذا بس بالدايستول بالسيستول يا صوت راح نسمع مال يا فالف. بالسيستول هاي هنا كونتراكشن، يعني شنو؟ المايترال فالف من راح ينسد راح يعطينا صوت، والعكس صحيح. اذا الاس 1 هو بالسيستول يا فالف لازم ينسد المايترال، اذا المايترال والترايكاس فالف هم اللي راح يعطونا الصوت. تمام. فعلى اساسه مرات راح نسمع الاس 1 لاود بصوت ناصي عالي او سوفت بصوت ناصي لاسباب معينه. تمام. هسه نيجي بالدايستول. قلنا منو راح ينسد بالدايستول؟ الدم على مود يصير للفنتريكل راح ينسد الايورتيك والبولمونري. اذا الايورتيك والبولمونري فالف هي الكلوز فراح يمثلون الاس 2. تمام هسه افتهمنا شنو اللي من يمثل لنا الاس 1 ومن يمثل لنا الاس 2 وش وقت يصير عندنا سيستول وش وقت راح يصير عندنا دايستول. اكو ملاحظه شو يقول انه الاس 2 هي مو الايورتيك والبولمونري فالف. مبدئيا احنا الاس 1 قلنا المايترا والترايكاسب. اوكي المايترا والترايكاسب راح ينسدون بنفس الوقت. اما الايورتيك والبولمونري يقولون انه نورمالي راح ينسد واحد قبل الثاني. منو قبل الثاني؟ هسه اقول لكم بس اكبر. الايورتيك راح ينسد يعني راح ينغلق يعني قبل بشويه من البولمونري. ليش؟ اولا خلينا نحط ببالنا انه شنو؟ انه هاي اللانج هذا وين راح يوديه؟ راح يوديه لللانج على مود اكسد. فشنو يعني راح يكون طماع ياخذ اخر قطره من دم الموجوده هنا على مود يروح يسويها يعني ياخذ ثاني اكسيد ويعطي اكسجين. اوكي فهنا شو اسمه راح يصير عندنا يتأخر بالسد. اوكي فشنو راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا هاي الاس 1 وهاي الاس 2. الاس 2 عبارة عن اثنين بس وحدة بصف اللخ ما يبين، احنا راح نسمعها صوت واحد. اوكي اللي هو اول شي راح ينسد الايورتيك
A2 يسموه، بعدين pulmonary P2. تمام. هسه هنا أنا فهمنا هذين الأشياء. زين، من راح نسمع الصوت؟ هنا أي، وهنا أكو ضغط عالي بالبولمونري، فشنو؟ أوكي هسه عفكم من هذا. هسه راح نيجي هنا نقول ان S1 اللي هو قلنا شنو الكلوز مال منو لS1 المايترال والترايكاسب. شو وقت نسمعه لاود، شو وقت نسمعه سوفت؟ مبدئيا اذا واحد صفق جوا المي راح ينسمع الصوت نفس ما واحد يصفق فوق المي؟ اكيد اللي يصفق بالهواء راح يكون الصفقة مالته اقوى، صوتها واضح، مو نفس بالمي. نفس الشي بالنسبة للفالفات. الفالف اذا انسد وهو مغمور بالدم، هنا شنو؟ هنا راح يصير صوته ناصي سوفت. اذا الفالف انسد وهو اللي يعني اللي داير مداره فراغ مو دم، فهنا راح يصير صوته لاود. زين، هسه نجي الاس 1 اعطانا صوت لاود عالي، معناها شنو؟ معناها بالهواء. وين؟ من يكون عندنا شنو؟ يكون عندنا وين من الاس 1 هو الميترال والترايكاس. ايش وقت من راح ينسد؟ راح يكون فراغ من يكون عندنا مثلا يكون عندنا فالف ستينوسيس او تيكيكارديا. ليش بالفالف ستينوسيس والتيكيكارديا؟ باعوا هنا عندنا ستينوسيس فالدم مدى يوصل. تمام. باعوا شنو؟ هسه هذا الميترال فالف بي شنو؟ بيه ذني اول شي بيه ذني الكاسب، بعدين هذني الكوردا تيمباني، وبعدين هذني البابيلاري مسلز. اوكي، هذني اللي راح يسدن وهذا اللي راح يطلع صوت. معناها راح يعتمد على هذا التجويف اذا كان مليان دم او اذا كان فارغ. ايش وقت يكون بيه دم قليل؟ هذا الفال الفنتريكل اذا كان عندنا ايورتيك ستينوسيس هنا مسدود، من دا يجي الدم هنا دا ينزل قليل. من دا ينزل قليل يعني ما دا ينملي. هذا يجي وقت السيستول وينضخ، هذا لازم ينسد. اوكي، من ينسد هنا الدم لهنا واصل ما مليان للأخير، فراح يعطينا صوت شنو؟ لاود عالي. تمام. زين، هسه خلينا أول شي بالفالف ستينوسيس. تيكيكارديا، ليش؟ بالتيكيكارديا دي القلب دي يسوي كونتراكشن وريلاكسيشن بصورة سريعة، فبدأ يلحق انه الفنتريكل ينملي. نفس الحالة. هسه عرفنا شو وقت الاس 1 لاود. هسه شو وقت الاس 2 سوفت؟ حطوا ببالنا انه كل S2 soft هو شنو؟ هو regurgitation. نحط ببالنا regurgitation. ليش؟ باعوا regurgitation يعني الدم دا يجي هيج، بعدين مو المفروض ينسد بالسيستول، ما دا ينسد، دا يبقى فراغ، فشنو؟ الدم دا يرجع هيج. اذا بالسيستول اكو دم دا يعبر، دا يرجع يغطي الفالف. اوكي، فهمتوا؟ هسه احنا عندنا regurgitation. شنو regurgitation؟ انه احنا المفروض بالسيستول هذا ينسد نهائيا وهذا ينفتح ويطلع الدم منه. تمام. ايش دا يصير عندنا؟ دا يصير عندنا هذا ما دا ينفتح، اكو فراغ هنا. ايش دا يسوي؟ مو دا يطلع الدم منه، دا يلقى فراغ منه هم يطلع. اذا بالسيستول هاي الغلقة مالته دا يصير بيها الباب من دا تنغلق او واحد من دا يصفق بنص الدم. تمام. فدا يصير عندنا انغلاق الفالف وهو دا يمر بداخل الدم، فدا يصير عندنا صوت لا سوفت. تمام. فهمنا هسه وين شو وقت يكون سوفت شو وقت يكون لاود. او بالبريديكارديا نفس الشيء، او فنتيكولار فيلر. بريديكارديا القلب دا يتأخر لحد ما دا يسوي كونتراكشن، فهنا راح ينملي للأخير دم كلش هواي، راح ينملي دم لحد ما ينسد الفالف، فما راح يبين صوت مالته. فنتيكولار فيلر الفنتيكل ما دا يصير بي كونتراكشن. اوكي، فينسد الفالف وينفتح وهذا مليان دم، ما دا يعني الفنتريكل ما دا يشتغل، ما قاعد دا يضخ الدم الى الايورتا. اوكي، فدا يبقى دم هواية. فمبدئيا ايش وقت يكون ايش وقت يكون الاس 1 لاود؟ اذا كان الفنتريكل ما مليان دم. ايش وقت يكون سوفت؟ اذا كان الفنتريكل مليان دم لاي سبب كان. هسه نيجي بالنسبه للاس 2. بالاس 2 ايش راح تمثلين؟ راح تمثلين ايورتيك والترايكاسب، ايورتيك والبولمونري. تمام. مبدئيا تشوفون اتجاه الكاسبات وين؟ للداخل. اذا على منو راح يتأثر بالدم والضغط الموجود داخل وين؟ داخل الايورتيك والبولمونري. تمام، ما له علاقة بالفنتريكل. اوكي، هسه لحد الان تمام. ايش راح يقول انه نسمع الصوت لاود عالي in systemic hypertension.
اكيد راح نسمع الصوت عالي in systemic hypertension. ليش؟ هنا اكو، خلينا مثلا هنا سيستميك، نقول سيستم يعني بالايورتا، هنا اكو ضغط هواية، تمام؟ فالدم اللي دا يندفع هنا دا يندفع قليل، اذا هنا شنو اكو؟ سوري، اذا هنا شنو اكو؟ هاي يعني هاي اعتبروه هيك. هنا شنو اكو؟ اكو دم قليل. ليش؟ لان اكو هايبرتنشن عالي، ما دا يخلي الدم كله دا يطلع للايورتا، تمام؟ فهنا من راح ينطبق هنا، ايش راح ينطبق؟ راح ينطبق بالهواء، فيصير عندنا صوت لاود. هاي اول شي حلينا. pulmonary hypertension نفس الحالة، دا يقول احنا ايش عندنا؟ عندنا هنا البولمونري هايبرتنشن، عندنا هنا البولمونري، هنا ضغط عالي، فالدم من دا يجي هنا، سوري، الدم من دا يجي هنا ما دا يعبر كله، لان اكو ضغط عالي هنا دا يواجهه، فما دا يقدر يضخ كل الدم الموجود هنا. فهنا شنو معناها؟ معناها هذا الفالف راح ينسد بالفراغ، ماكو دم هنا هواية يغمره، تمام؟ هسه نجي شو وقت نسمعه سوفت؟ راح نسمعه سوفت بالبولمونري والايورتيك ريجارجيتيشن، قلنا اكيد ريجارجيتيشن، وبالستينوسس. زين ليش؟ ستينوسز هنا دا يقول انه احنا الدم هنا وبعدين هاي الدم هنا. ليش هنا دا يصير عندنا صوت لاود؟ لان هو مبدئيا الستينوسز هنا يعني انتو حفظوها شلون ما نقول، بس هو من يصير عندنا ايورتيك وبولمونري ستينوسز يعني شنو؟ يعني هنا التضيق دا يصير، فمن هنا التضيق دا يصير، فهنا الدم دا يجي، وهاي هنا هواية دم، المهم بس هو regurgitation و stenosis. اوكي، هاي حتى بوقتها يعني ممكن فهمت، المهم ركزوا على regurgitation. هسه اكو صوت ثاني بالاس2 اللي هو شنو؟ splitting. شنو هو splitting؟ قلت لكم نورمالي انه الاتريال ينسد قبل البولمونري نورمالي. مرات هاي المسافة بين الاتريال والبولمونري راح تزيد، اللي هي شنو؟ مرات physiological ومرات pathological. نورمالي بالش وقت من نسوي شنو؟ من نسوي انسبيريشن، احنا بدنا ناخذ نفس، من نسوي انسبيريشن احنا بدنا ناخذ نفس، الرئة مالتنا راح تتوسع، من الرئة مالتنا راح تتوسع، والدايفرام راح ينزل، والقلب يعني راح يجي شنو باعو، شلون اقول لكم؟ هنا مو اكو هنا رئة، الرئة راح تتوسع، ما راح تضغط على القلب، اوكي؟ والدايفرام هنا نزل صار هيجي، فأعطى مجال هواية، الفين كلها صارت بها دايليشن، فمن صار عندنا دايليشن صار عندنا بالسوبيريور والانفيريور فينا كافا دايليشن، اوكي؟ فهنا الدم يعني شنو معناها؟ صار الدم زاد، يعني الدم للرايت اتريوم اجى اكثر، لان عندنا انفيريور سوبيريور فينا كافا دايليشن، من الرايت اتريوم بها دم اكثر، معناها من راح يعبر هنا الرايت اتريوم بها دم اكثر، بما انه هنا اكو دم اكثر، اذا شنو راح يتاخر البولمونري فالف لحد ما ينسد، لحد ما يطلع كميه الدم الهوايه اللي اجته، اوكي؟ فهنا ايش راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا البولمونري فالف راح ينسد متاخر، اوكي؟ هاي طبيعي من واحد يسوي، نقول له اخذ انسبيريشن راح نشوف انه البي يعني هو نورمالي، تمام؟ هسه نجي ممكن اكو باثولوجيكال، يعني لسبب معين، اما ايش عندنا pulmonary stenosis، يصير عندنا stenosis، او رايت باندل برانش بلوك. شنو يعني؟ هنا بالباثولوجيكال خلال الانسبيريشن خلال الانسبيريشن وخلال الاكسبيريشن اثنيناتهم موجودات، اوكي؟ بينما هاي هنا بس فقط بالانسبيريشن النورمال الفيزيولوجيكالي. فهنا شو يسموه وايد سبليتنج اس2، يعني اكو مسافة سبليتنج بالاس 2. هنا شنو ايش يصير؟ هنا خلينا نشرح هنا ايش عندنا هنا pulmonary stenosis، عندنا هنا stenosis، فهنا معناها شنو؟ معناها الدم بده يطلع قليل، فراح يتأخر لحد ما ينسد على ما يطلع كل الدم الموجود بيه. هاي أول شي. ثاني شي right bundle branch block RBBB، هنا معناها هاي هنا الكهربائية مال هاي القلب دي يصير بيها بلوك، فهنا معناها شنو؟ معناها ما دا يضخ الدم هواي، فدا يتأخر لحد ما يجي يعني يروح الدم كله للبولمونري ارتري، تمام؟ فهنا السبب يعني راح يخلي الدم اللي هنا بالرايت اتريم يتأخر لحد ما يطلع كله، فما راح يتأخر لحد ما يطلع كله مقارنة بهذا اللي هو نورمال، راح نشوف انه البولمونري فالف راح ينسد متأخر عن الايورتيك فالف. هسه هاي فهمناها.
ممكن شي يصير، ممكن الايورتيك فالف راح ينسد متأخر لنفس السبب، سواء عندنا ايورتيك فالف ستينوسيس او ليفت باندل برانش بلوك، هم نفس الشرح. شي يسموه هذا باعوا احنا نورمال ايش عندنا الايورتيك ينسد ورا الفالف، اذا صارت بينات المسافة نقول وايد سبليتنج S2، اذا انعكس البولمري انسد قبل يعني الايورتيك فالف انسد يلا انسد، تأخر يلا انسد سوري، يسوي ريفيرس سبليتنج. هسه شنو احنا خلصنا الاس 2، مرات نسمع بيها لاود وسوفت وسبلتنج، وخلصنا الاس 1. راح نجي وين؟ راح نجي على الاس 3 واس 4، هذني نورمالي ماكو. اوكي، شنو هي الاس 4 الاس 3؟ اس 3 هي الدم من ينصدم بقوة بالفنتريكولار وول. اوكي، هسه هذا الفنتريكل الدم اجى بسرعة انصدم بالوول هذا، اوكي، راح يسوينا اس 3. الاس 4 من هذا الليفت اتريوم يصير يعطي شلون دفعة اقوى على مود يندفع هذا الدم، راح يعطينا صوت. اوكي، فهمنا. الاس 3 الثيرد ساوند، الصوت الثالث هو شنو؟ ثالث بالليفت فنتريكل، الدم ما راح يصدم الوول مال الليفت فنتريكل، السرعة مالته اذا اجى سريع راح يعطينا اس 3 هنا بالليفت اتريوم. تمام، هسه راح نجي نقرا اذا عندنا رابد فنتيكولار فيلينج، اوكي، او الفلوبي مايوكارديال. المايوكارديال شويه هيجي مال المسلز مال الفنتريكل تعبانه، اوكي، ما تقدر تواجه الدم اللي اجاها، شلون الفنتريكل راح ينصدم بالدم اللي اجاه بسرعه رابد، فهنا ايش راح يسوي لنا يعني فايبريشن بالوول، راح يسوي لنا فد هزه من هنا الدم، هاي العضله تعبانه ما تصير كونتراكشن، يصير فايبريشن، او الدم اجاها شنو؟ اجاها سريع كلش قوي ضرب هذا، فشنو هاي جدران الوول راح تهتز، راح يصير بيها فايبريشن، هذا الاهتزاز شي يطلع لنا الاس 3. تمام، فهسه نجي قلنا الاس 3 باعوا اس 3. زين، هسه الدم من الدم اجى وضرب شو اسمه بالوول مال الاتريوم، هنا هاي شو وقت؟ معناها الدم بالدايستول، بداية الدايستول أول ما انفتح الفالف بالدايستول إجا الدم وضرب الوول، إذا بداية الدايستول. إذا وين راح نحط الأس 3؟ بداية الدايستول. تمام، شي يقول إنه بالأكبر من 35 هنا اسكيميك هارت ديزيز، هارت فيلر، أسباب يعني، إذا أقل من 35 هاي نورمال. هسه نجي بالنسبة للأس 4 بها تعريف، إذا حفظتوا راح تحفظوها، هي شنو؟ هي الباورفul atrial contraction against stiff ventricle. شنو يعني؟ كل حرف هي عبارة عن شرط، يعني عندنا شرطين. الشرط الأول إنه الأترية راح يسوي powerful contraction أقوى من المعتاد، ضد شنو؟ stiff ventricle، يعني الفنتريكل صاير بيه hypertrophy، صاير بيه يعني stiff يعني متثخن. أوكي، يعني إذا كان عندنا مثلا إذا كان عندنا mitral stenosis، هو همين الأتريال راح يعطينا powerful contraction، بس الهاي مو stiff. أوكي، تمام، فهسه نجي هاي stiff، إيش وقت تصير هاي stiff؟ إيش وقت؟ إذا كان عندنا aortic stenosis باعوا، إذا كان عندنا aortic valve stenosis، systemic hypertension، co-erection of aorta باعوا، هنا عندنا ستينوسز، فهنا من راح يضخ شنو هاي هنا؟ يعني دي يصير عندنا ضغط عالي لانه هنا مسدود. اوكي، المسلز ايش راح يصير بيها؟ راح يصير بيها هايبرتروفي حتى تقدر تضخ اقوى. هاي اول شي صار عندنا ستافينج اوف ventricle. ثاني شي عندنا هايبرتنشن، سيستميك هايبرتنشن، هنا ضغط عالي، حتى هو دا يدفع الدم والفالف طبيعي، بس هنا اكو ضغط عالي، فيحتاج هنا شنو؟ يزيد المسلز مالته، يسوي لنا هايبرتروفي على مود يقدر يدفع اقوى، على مود يقدر يعني يتغلب على السيستميك هايبرتنشن. او عندنا aortic correction، هنا عندنا تضيق في مكان معين، هنا مثلا او هنا يعني، فهنا همين راح يسوي يعني تضيق، فراح نحتاج ان ندفع اكثر. اوكي، فهنا ايش راح يصير عندنا؟ هياتن بالليفت فنتركل، بالرايت pulmonary stenosis pulmonary hypertension، نفس الميكانيزم. تمام، ممكن عندنا مايوباثي، كاردياك مايوباثي، هايبرتروفيك كاردياك مايوباثي، هم السبب لنا يعني اي شيء راح يسوي لنا هايبرتروفي بالفنتركل. من يصير عندنا هايبرتروفي فنتركل راح نحتاج powerful atrial contraction، راح يسوي لنا الاس 4. اكو ملاحظة تقول الاس 4 هذا ام سي كيو، الاس 4 ما موجودة بالميترال ستينوسيس والاتريال فيبريليشن. ليش؟
atrial fibrillation يعني هو اصلا الاترية دي يهتز، ماكو فد powerful contraction بالاترية. هاي اول شي حليناها. ثاني شي بالنسبة للمايترال ستينوسيس، احنا ايش قلنا المايترال ستينوسيس هنا اكو تضيق، وهنا الدم دا يجي قليل. هنا الفنتركل كل شي ما بي، لا بي ستيفنج لا بي هايبرتروفي، ما بي اي شي، فهنا احنا ما راح يتحقق شرط الستيفنج فنتركل. اوكي. فهسه هاي شرحنا هذني. راح اشرح لكم المرمر هم موجودة بغير PDF بالعملي مالتي. هسه اطلعه، ما راح اقطع الفيديو، ما يحتاج، على مود نخلص من هالسالفة. اوكي. المرمر كلش سهل. شنو هو المرمر؟ المرمر هو انه احنا شنو عندنا فد دم دا يعبر خلال فالف. هذا الفالف يعني بصورة abnormal، يعني يا اما هو المفروض يكون مسدود بس هو abnormally مفتوح ودا يعبر بيه مثل regurgitation فراح يطلع لنا صوت، او هو المفروض ينفتح بس ما دا ينفتح بسرعة ودا يعبر الدم بطيء عليه، فهنا شي يسوي لنا مثل الستينوسيس راح يسوي لنا صوت. تمام. فهسه نجي المفروض خلال السيستول شنو عندنا، خلال السيستول شنو عندنا مسدود؟ الميترال والترايكاس. والدايستول يعني شنو؟ يعني اذني شنو؟ اذني S1. خلال الدايستول الاس 2 الايورتيك والبلمونري مسدودات ما يعبرون الدم. اذا واحد من عندهن عبر دم من لازم يكون مسدود الريجارجيتيشن شنو؟ هنا راح يسوينا مرمر. اذا واحد عبر بكميه قليله والمفروض هو يكون مفتوح مثل الستينوسيس هنا راح يسوينا مرمر، نفس الحكي شرحته. نورمالي عندنا S1 S2. الاس 1 وراها سيستول لان اول حرف هو الاس. S1 اول حرف S، S2 وراها دايستول. S1 لب دب هذا الطبيعي، النورمال طبيعي. هسه ايش عندنا سيستوليك مرمر، عندنا دايستوليك مرمر. شنو سيستوليك مرمر؟ يعني المرمر دا يصير بفترة السيستول. اوكي. الدايستوليك مرمر وين دا يصير؟ دا يصير بفترة الدايستول. تمام. هسه مبدئيا عندنا شنو؟ عندنا اول واحد بان سيستوليك مرمر. اهم شي نعرف البان سيستوليك والايجكشن. تمام. بالنسبة للبان سيستوليك مرمر الاس 1 لازم شنو مسدود بيها؟ الميترال فالف والترايكاسب. الميترال فالف اذا عبرنا دم وصار بيه ريجارجيتيشن، فمن يصير هسه هذا الميترال فالف دا يصير بيه ريجارجيتيشن هو اصلا ما دا ينسد. اوكي، ما دا ينسد، يعني هو من البداية مثلا هاي الكاسب مالتها او هاي الكاسب يعني صار بها التهاب، فيبقى مفتوحة طول فترة السيستول والدايستول، فمعناها الدم دا يعبر. هسه احنا صار عندنا سيستول، اوكي، المفروض ينسد من بداية السيستول، هذا ما انسد، بقى مفتوح وعبر الدم. اذا من بداية السيستول دا يعبر لنا دم لحد نهاية السيستول، ولحد ما بدا الدايستول اللي هو نورمالي يعبر لنا دم. فهاي من راح يصير هيك على طول، ايش راح يسموه بان، يعني على طول السيستول، بان سيستوليك مرمر. شو وقت يصير بالميترال فالف ريجارجيتيشن. عرفنا ميترال فالف ريجارجيتيشن. تمام. شو يقول ان هذا عبارة عن المين دايجنوسيس. الميترال فالف ريجارجيتيشن ممكن يسوي لنا راديشن. وين؟ الميترال فالف باعوا الميترال فالف هنا، يعني هسه هاي مو الميترال فالف هنا. تمام. الميترال فالف فهو اللي جوا صاير، مو نفس مثلا يعني خلي اطلع لكم هاي الصورة مال العملي. وينها؟ اي باعوا الميترال فالف هنا نسمعه. تمام، يعني مو نفس الايورتيك والبولمونري اللي فوق، فممكن يسوي راديشن وين؟ للاكزيلا. بينما الايورتيك هسه راح ناخذ فد شويه ممكن يسوي راديشن للكاروتيد. تمام. نرجع. اذا اول شي حفظنا من نقول من على الطول، فهذا شنو؟ هذا بان سيستوليك مرمر. البان سيستوليك مرمر نحط ببالنا يعني من بداية السيستول لنهاية السيستول هو اكو دم دا يعبر، معناها شنو؟ mitral valve regurgitation. حفظنا. radiation to the axilla حفظنا لأن الميترال اللي جوا. هسه نجي ممكن differential diagnosis، يعني ممكن diagnoses ثانية إذا يعني مو mitral valve regurgitation وما صار بها radiation للأكزيلا. شنو مثلا عندنا؟ ventricle septic defect. اوكي، هنا اكو فد فراغ بين الرايت فنتريكل والرايت فنتريكل دا يعبر الدم. اوكي، فايش يصير عندنا ventricular septal defect او tricuspid regurgitation. احنا ايش عندنا؟ عندنا الميترال والترايكاسب نفس الشيء، واحد يم الثاني،
واحد نفس الميكانيزم. فشنو اذا صار عندنا بالمايترال نحط ببالنا ترايكاسب ممكن صار بي. تمام هسه خلصنا هاي. هسه راح نجي هنا نجي على الايجكشن سيستوليك مرمر. الايجكشن سيستوليك مرمر اول شي سيستول دا يصير بي ايجكشن، يعني شلون نقول انه فترة بعدين كليك بعدين هيك ايجكشن، يعني نزل بعدين صعد بعدين هنا شي يسموه كريشندو دي كريشندو الشكل المعيني. اوكي هاي شنو وين راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا بالايورتيك فالف ستينوسيس. ليش بالايورتيك فالف ستينوسيس؟ نحط ببالنا احنا بس نحفظ التصوير، نحط ببالنا انه بالايجكشن سيستوليك مرمر اكو فد كليك، طول ما اكو كليك معناها اكو ستينوسيس، بس نتذكر اكو كليك بهذا المرمر اذا هذا ستينوسيس. هسه نصفن هذا الستينوسيس هو يا فالف اوكي بما انه ستينوسيس بالسيستول لازم منه مفتوح، لان احنا ستينوسيس لازم يكون مفتوح، فمن يصير عندنا بالستينوسيس مرمر معناها يعني بالفالف اكو مرمر. شلون اقول لكم يعني فهمتوني؟ انه هنا البانسيستوليك اكو دم دا يعبر، فبما انه دم دا يعبر معناها شنو؟ معناها اكو شنو؟ معناها اكو regurgitation. يعني شنو اذا سمعنا مرمر؟ يعني لازم يكون مسدود. فمنو لازم يكون مسدود بالسيستول؟ المايترال. هنا نفس الفكرة نقول اكو كليك، بما انه اكو كليك يعني معناها شنو؟ معناها ستينوسيس. معناها ستينوسيس يعني بالسيستول، وستينوسيس معناها شنو؟ معناها يا فالف لازم ينفتح بالسيستول اتريال، اذا ايش عندنا؟ ايورتيك سوري، اذا ايش عندنا؟ ايورتيك فالف ستينوسيس. فهمتوني؟ ما ادري اذا فهمتوني او لا، بس هو ايش عندنا بالسيستول؟ لازم الايورتيك فالف يكون مفتوح. هنا دا يصير عندنا ستينوسيس، فدا يعبر الدم دا يعبر مسدود بعدين فتح الفالف وطلع. هاي الفتحة مال الفالف اللي شوية سوت لنا كليك. تمام؟ فهسه حفظنا كليك ستينوسيس، يا ستينوسيس مال الايورتيك فالف ستينوسيس. ليش؟ لان بالسيستوليك. هاي الايورتيك فالف ستينوسيس قبل شوية قلنا ممكن يصير وين؟ راديشن الكاروتيد ارتري. مرات شلون نقدر نميزها بالاوسكيم؟ يسألونا انه شلون نقدر نميز ايورتيك فالف ستينوسيس مثلا عن ايورتيك سكليروسيس. نقول الايورتيك فالف ستينوسيس راح نسمعها راديشن، المرمر راح نسمعه راديشن تو كاروتيد ارتري. نحط ببالنا شنو؟ ايورتيك اتريال سبتيك ديفكت pulmonary stenosis، لأنه هو aortic pulmonary stenosis. تمام. هنا الدكتورة مال العملي راح اشرح لكم شوية يعني تفيدكم بالعملي. ايش قالت احنا راح نسمع المرمر. اكثر مرمر سمعناه يعني من نسمع صوت المرمر يعني هنا مثلا راح نسمع هنا مثلا مكانات معينة، اعلى صوت راح نسمعه اذا سمعناه فوق نحط ببالنا شنو هذا المرمر. يعني اذا كان سيستوليك عرفنا انه هذا مرمر سيستوليك، اذا سمعناه اعلى صوت فوق نحط ببالنا هو ايجكشن مرمر. اذا ليش؟ لانه ستينوسيس راح يصير بالاتريال والبلمونري. اوكي اذا سمعناه جوا اعلى صوت نحط ببالنا شنو هذا؟ نقول له بان سيستوليك. تمام، بان سيستوليك مرمر. هسه عندنا شيء اسمه ليت سيستوليك مرمر. شنو ليت سيستوليك مرمر؟ يعني الكليك سمعناها بالنص او متاخر، يعني مو اول من S1 بعدين كليك وبعدين الصوت. اوكي، فهنا الكليك هنا ليش دا يصير عندنا بالنص؟ باعوا عندنا aortic valve prolapse. شنو يعني prolapse؟ يعني هذا الفالف شلون متهطل هيك صاير يعني رخي، فالدم هسه صار عندنا سيستول. اوكي، الدم المفروض يطلع منه نورمالي، دا يطلع منه دا يشوف انه هاي الباب شوية بيها مجال دا تنمط، فدا يضغط لحد ما وصل المرحلة انه هذا البرولابس فالف، الفالف اللي صاير متهطل طفح الكل وطلع منه دم، فراح يتأخر. شلون اقول لكم انه البرولابس فالف هو نفس الستينوسيس فالف بس دا يقاوم ازيد، فدا يطلع لنا الكليك متأخر. اوكي، فش نقول؟ هاي امسحوا هالمد. فش نقول انه هذا شنو؟ هذا ليت سيستوليك مرمر، يعني بالاخير يلا صار بالنص صار عندنا كليك. تمام، mitral valve prolapse with regurgitation. اذا mitral valve prolapse وحدها بدون كليك ما راح تسمع مرمر، لانه ما راح يعبر الدم، راح يبقى بس برولابس. بس مجرد ما البرولابس صار بيه regurgitation يعني انفتح شوي طلع دم بالاخير يعني ليت، شنو ايش راح يصير عندنا؟ راح نسمع بيه مرمر. اوكي، هسه راح نجي على هسه خلصنا السيستول. نحط ببالنا عندنا
بان سيستوليك مرمر، ايجكشن سيستوليك مرمر. هاي اللي سيستوليك مرمر يعني بس راح ناخذه بموضوع البرولابس. اوكي. بالنسبه للبان يعني على طول اذا مايترال ريجارجيتيشن. بالنسبه للايجكشن اذا بنحط الكريشندو تي كريشندو يعني شنو؟ يعني الايورتيك فالف ستينوسيس. هسه راح نيجي هنا بالنسبه للدايستول عندنا اثنين، عندنا الميد وعندنا الايرلي. اجي اشرح لكم الايرلي. بالدايستول دا نشوف انه اول ما بدا الدايستول اكو دم دا يعبر وبعدين شوي شوي يقل. وين؟ بالدايستول لازم شنو؟ بالدايستول لازم هذا مسدود، وهذا دي يصير عندنا دي ينزل الدم من الاتريال للفنتريكل، وهذا الايورتيك مسدود. اوكي. اذا هنا مفتوح همينه، فهنا شنو الدم همينه راح يعبر منه. اوكي تمام، راح يعبر لنا. فهنا ايش راح يصير عندنا؟ يصير عندنا aortic regurgitation، يعني معناها عندنا aortic regurgitation. ف aortic regurgitation هنا راح يعبر لنا الدم خلال السيستول. اوكي، كل regurgitation ماكو مد regurgitation، لان هو يعني دائما مفتوح، مو شويه يلا ينفتح او شويه يلا يصير عندنا كليك. اوكي، في early diastolic murmur بالدايستول لازم شنو؟ لازم يكون عندنا هذا مفتوح، اذا aortic regurgitation او pulmonary regurgitation. تمام. هسه راح نيجي اما شو اسمه الميد دايستوليك مارمر، من اسمه ميد دايستوليك مارمر، بما انه اكو ميد دايستوليك مارمر اذا اكو فد كليك. الكليك هاي بالدايستول نسميها سناب. هاي السناب صارت ميد دايستوليك مارمر. بالدايستول منو لازم يكون مفتوح؟ بالدايستول المايترال فالف. فالمايترال فالف دي يصير بستينوسيس، لان قلنا ميد اكو فد سناب. اوكي، فالمايترال فالف ستينوسيس او ترايكاسبيد فالف ستينوسيس. تمام، فهمنا الفكرة. اذا عندنا continuous failure شو وقت؟ هاي من يصير عندنا شنو هاي؟ الكونتينووس فيلر هنا موجودة بس احنا ما اخذناها بالنظري صراحة طول ما قريتها. بس هو انه اكو اتوقع هارت فيلر او هيك شي، I don't know، ما اضيع وقت. المهم حطوا ببالكم انه ممكن اكو continuous failure ونيجينا البيبي. هاي تجينا بالاطفال ونشوفها ساينوسز وبس.